ال dating apps هن عم بتجرب تلاقي شخص تتصاحب، تظهر معه. So هيدي ال dating app كنا نحط العمر، what are we looking for، شو ال values تبعنا، وال dating app بتساعدنا نلاقي هيدا الشخص مطرح ما نحن عايشين. بس اللي انت اللي عم تحكي عنه، ال girlfriend AI، is much more advanced، meaning عم نصاحب حدا على الشاشة. يعني شخص وهمي. شخص وهمي. بال dating عم بفتشوا على حدا موجود. انه من وراء criteria معينه قصدك، يعني بيجي بحط بال dating apps بده يفتش على حدا 25 سنه، عمرها هال انه مثلا وزنها هالقد et cetera. هيدا الشخص حقيقي. So خلينا نفرق بين ال dating apps وال girlfriend AI اللي عم تحكي عنها. ال dating apps درجت من كم سنه where عم نفتش على حدا نظهر معه. بال dating app بنحط بدنا مرة، بدنا رجال، شو لون الشعر، الأعمار، وين عايشين، كل ال criteria that you're interested in. وهال dating app بتساعدك، بتعطيك different options تتعرف على هذا الشخص through the dating app، with the goal انكم تتعرفوا على بعض face to face. ال girlfriend AI اللي عم تحكي عنها هي حدا وهمي. حدا مش موجود، okay. حدا مش موجود. So بتقول لهال application كيف بدك المرة يكون شكلها، عمرها، لون جلدتها، اي accent بدك تسمعها عم تحكي معك. So you customize it على انت شو بدك تشوف، شو بدك تقشع وتسمع. So ال dating app هو شخص حقيقي، هون شخص يعني ال user بيخلقه to meet his او her needs.